السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم وولف تيوب ورجعت لكم بمقطع جديد. قبل لا نبدأ في القصة اشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات. انشر المقطع في كل مكان، في الواتساب، في الانستغرام، في السناب شات، ولا تتردد. قبل ما نبدأ في المقطع لا تنسى تضغط لايك. يلا الحين انزل واضغط لايك. قصة حياة تعود من أعماق البحر. قلعة جوادر في بلوشستان، قلعة عمانية تحكي قصة تعود إلى عام 1955 ميلادي، في أواخر الفترة الأخيرة للحكم العماني في جوادر. خلفان رجل عسكري شجاع شهم كريم من ضمن أفراد العسكر في القلعة، عاش يحرسها بكل جوارحه بما يربطه بها من علاقة روحية تصل في بعض الأحيان إلى درجة العناق بالمعنى، لما لها من محبة تولدت في نفسه على مر السنين. توالت الأيام حتى في يوم سمع خلفان خبر ما خطر على باله. سمع منادي يقول: باكر راجعين إلى مسقط، خلاص القلعة خذتها باكستان. اعتصر قلبه من شدة الصدمة وتفاجأ بواقع مرير ما وجد منه مفر غير التنفيذ. ما نام في ذيك الليلة يفكر وعينه على ذاك الوتد اللي كان يعلق البندقية عليه وهو حزين. كيف بيكون وضع القلعة باكر؟ مر الوقت وطلعت الشمس والكل واضع أغراضه في السفينة إلا خلفان. مر عليه واحد من العسكر قال له: ليش ما مرتب أغراضك للحين؟ خلفان كان يراود نفسه إنه يكسر الأوامر وما يطلع من القلعة، لأن القلعة عمانية ويريد يحافظ على عمانيتها، لكن الأمر صادر من الحاكم بالتنفيذ. جهز خلفان أغراضه وركب السفينة وتحركت في البحر، وأخذ على نفسه عهد إنه يرجع وما يطول. وسارت السفينة في البحر وخلفان عينه على القلعة. كل ما تتعمق السفينة في البحر تصغر القلعة وتصغر حتى غابت في زرقة البحر. رجع خلفان إلى منطقته وتزوج بنت عمه ورزقهم الله بولدين. ومرت السنين وقلبه متعلق بالقلعة. وفي يوم من الأيام قرر بعد فترة غياب دامت 10 سنين يزور القلعة. بعد صلاة الفجر ودع خلفان زوجته وأخذ ولده الكبير معه إلى مسقط، وراح إلى الميناء وحجز أول سفينة تسافر إلى جوادر. ارتفعت الأشرعة وتحركت السفينة، وخلفان عينه على امتداد البحر يناظر إلى البعيد. وأخذت السفينة في البحر أيام وأيام حتى بانت جبال جوادر، لكن هبت ريح قوية قبل وصول السفينة بيوم وغرقت السفينة بمن فيها في الأعماق. وانتشر خبر غرق السفينة، وصل الخبر إلى أهل منطقته ودب الحزن في نفوسهم من الفاجعة، وأقاموا عزاء على فراقه هو ولده الصغير اللي غرق معه. زوجة خلفان من الحزن والبكاء والصياح المستمر على فراق زوجها وغرق ظناها صارت ما تشوف زين. أما في جوادر، أكبر علي موظف في عيادة صحية طلع يمشي على البحر، فجأة شاف ولد نايم على الشاطئ من بعيد، ركض صوبه وحصله فاقد للوعي. شل مع البيت ونادى على زوجته كريمة رسول. وهذه أسماء أهل جوادر، والله أسماء جميلة. عموما كريمة رسول أخذت الولد بعد ما انتبه ودخلته الحمام ونظفته ولبسته لباس نظيف وعطته ياكل ويشرب، ولما خلص دخلته الغرفة يرتاح. أكبر علي خبر كريمة رسول بالقصة كيف حصله،
وفي اليوم الثاني سألوه عن اسمه ومن وين، لكن الظاهر أن الولد فاقد للذاكرة وما يعرف عن نفسه شيء. قام أكبر علي وأخذ الولد للسلطة المحلية وخبرهم عن السالفة. وش العمل؟ قالوا خلى الولد عندك وشوف يمكن حد يطلع من أهله. رجع أكبر علي إلى البيت وكلم زوجته ورحبت بالموضوع، ومرت سنة على وجود الولد معهم وهو ما يعرف عن أصله شيء. أهل المنطقة أطلقوا اسم جمشيد على الولد بسبب ربان سفينة غرق في البحر اسمه جمشيد. يقولوا البحر أخذه كبير ورجعه صغير لدرجة الشبه بينهم. في يوم قرر أكبر علي يدخل جمشيد المدرسة، لكن الجهات المعنية طلبوا منه وثائق نسب حتى يدخل المدرسة. راح أكبر علي وتوجه للسلطة المحلية لأنهم على علم بموضوع الولد، وقرروا عمل شهادة نسب، وبكذا صار الولد باسم جمشيد أكبر علي. أكبر علي كان عنده بنات بس، ورجع البيت كلم كريمة رسول بالقرار. رحبت كريمة وفرحت وقالت في الأساس أنا من أول يوم دخل علينا البيت وأنا أعتبره ولدي. عاش جمشيد في أسرة تربطهم معه علاقة أسرية كلها حب. دخل جمشيد المدرسة وصار طالب مجتهد ومن الأوائل، وهذا حال جمشيد في الدراسة حتى خلص من المدرسة وانتقل إلى المرحلة الجامعية. دخل كلية الطب. جمشيد كل هذه السنوات صار يتقن اللغة الجوادرية بكل طلاقة. يقول أنا وصلت إلى هذه المرحلة من الدراسة بفضل من الله وبمساعدة أمي كريمة وأبوي أكبر علي، مع العلم أن جمشيد بعد ما يعرف عن قصة حياته شيء، لأن أكبر علي ما خبره حتى ما يفكر وينسى الدراسة. تخرج جمشيد دكتور بدرجة امتياز، تخصص في علاج أعصاب المخ، وتوظف في مستشفى حكومي، وصار اسمه معروف على كل لسان. في البيت كان عندهم نخلة، لما يشوفها جمشيد يظل يسرح ويفكر كأن شيء يقول له أنت ما من هنا، وكل مرة على هذا الحال كل ما شاف النخلة. في يوم من الأيام جاه طلب لحضور مؤتمر طبي في مسقط، يحضروه كبار الأطباء في العالم. خبر جمشيد أبوه بالموضوع وطار أكبر علي من الفرحة، وخاصة أنه يرافق ولده إلى مسقط، لأن من أمثال أكبر لا يزال في قناعة أنهم عمانيين. يقول أكبر علي أن مرة من زمان راح مسقط وهو سعيد لأنه يزورها مرة ثانية. جمشيد ما قدر يفارق أمه، لكن إصرارها عليه وافق على تلبية الدعوة وتجهز للسفر. وبعد يومين سافروا إلى مسقط، وأول ما نزلت الطيارة استقبلهم سائق من الديوان اسمه حمدان في المطار، وصلهم إلى الفندق. انبهر أكبر علي من العاصمة مسقط بجمال الطرق والمباني الحديثة. يقول الفرق كبير بين أول والحين في عهد السلطان قابوس. كان حمدان هو المسؤول عن خدمة الدكتور جمشيد في فترة المؤتمر. حمدان لاحظ شيء شد كثير إلى الدكتور جمشيد، وخلال هذه الفترة تكونت صداقة قوية بينهم، مما خلاه يقدم دعوة للدكتور يزور منطقتهم في الداخلية نزوة. انتهى المؤتمر وقرر الدكتور أنه يمدد فترة إقامته شوي في مسقط ويلبي دعوة حمدان، وفي سبب أكبر من كذا يخليه يمدد إقامته، هو بإحساسه الغريب بالانتماء إلى هذا الوطن. مر حمدان على الدكتور وراحوا إلى الداخلية نزوة، وفي الطريق الدكتور ساكت بلا كلام يشاهد المناظر ويقول في نفسه هذه الأماكن ما غريبة علي. وأبوه أكبر علي فرحان كثير من جيته إلى مسقط ويعيش هذه اللحظة. وصل حمدان والجماعة معه وضيفهم في بيته في المجلس، وراح حمدان إلى خاله رجال كبير في السن، وقال له يا خال عندي رجال في البيت
يشبه راشد ولد حياة خلفان، تقول هو مرة ما بينهم فرق. راح الخال مع حمدان وشاف الجماعة واستغرب من الشبه، تقهووا وطلعوا يشوفوا المزارع. وفي سكك المزارع جمشيد تعب من المناظر اللي تتكرر عليه، كأنه عاش هنا من قبل وطلب انه يرجع البيت. قال حمدان للدكتور: يا دكتور، هنا في حرمة صارت ما تشوف من كثر الحزن على فراق زوجها وولدها، غرقت بهم السفينة وهم مسافرين إلى جوادر. سمع أكبر علي هذا الكلام وتذكر لما حصل جمشيد على البحر وقال يمكن هو الناجي الوحيد من السفينة. المهم لما دخلوا على الحرمة صرخت الحرمة بكل قوتها: عبد الله، ولدي عبد الله. قال حمدان: خالتي من عبد الله؟ هذا الدكتور جمشيد من جوادر. قالت: لا، هذا ولدي عبد الله، أعرفه من ريحته. طلع الدكتور من عند الحرمة وهي متمسكة فيه. الخال طرش على راشد بن خلفان يحضر من المزرعة، وكانت المفاجأة إن راشد يشبه الدكتور إلى حد كبير. هنا تأكد أكبر علي من إن جمشيد هو عبد الله، وأن قدرة الله رجعت الولد إلى أهله. رجعوا الجماعة من بيت حمدان وطلب أكبر علي من الجميع يسمعوه. قال للدكتور: يا ولدي، أنت ما ولدي من صلبي، أنا لقيتك على البحر وأنت صغير وفاقد للذاكرة، وربيتك ونسبتك لاسمي حتى تتعلم، وأنا أقول إن الجماعة أهلك وأنت عبد الله بن خلفان. الكل فرح برجعة عبد الله. بعد ذلك طلب الدكتور يروح يشوف أمه ويحضنها وباسها على الراس، ووعدها إنه يعوضها عن كل سنين العذاب اللي مرت عليها. رجع الدكتور إلى الفندق وسافر إلى جوادر هو وأبوه أكبر علي إلى أمه كريمة رسول وخواته اللي مشتاق لهم كثير، وهو حامل لهم الكثير من الهدايا. الدكتور بعد ذلك جلس أسبوع في جوادر ورجع إلى مسقط، وأمه كريمة رسول وأبوه أكبر علي وخواته معه بعد ما عرف أصله ومن وين أهله. القصة حقيقية مع اختلاف الأسماء. سبحان الذي يغير ولا يتغير، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أتمنى أنها عجبتكم القصة، ولا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات وكتبوا في التعليقات إذا عجبتكم القصة. ويلا سلام.